السلام عليكم يا الغاليات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وباحسن حال. اليوم جيتكم بفيديو جديد ومنتظر بزاف. على بالي بلي كامل تحبوا الاناقة والشياكه في الدار، على هذيك خيرت لكم تشكيله نتاع قنادر تبرد القلب. موديلات اليوم راها حصرية، فيها لمسه عصرية وفي نفس الوقت تحافظ على الاصالة نتاعنا. تابعوا معايا الفيديو للاخير باش تشوفوا الالوان وال style اللي راه tendance هذا العام. شوفوا معايا هذه التشكيلة الصيفية اللي اخترتها لكم بعناية، تحتاجوها بزاف في الخياطة. موديلات تجمع بين الخفة والشياكة في هذا الفصل. أهم حاجة هي نوعية القماش. كما راكم تلاحظوا أغلب هذه القنادر مخدومة بأقمشة الفيبران والكتان، لأنها أقمشة باردة تتشرب العرق وتخلي الجسم يتنفس في حرارة الصيف. بالنسبة للألوان، هذا العام راهي tendance الألوان الفاتحة والمنعشة مثل الباستيل، وأيضا الألوان المستوحاة من الطبيعة مثل الأخضر والزهري اللي تعطي إشراقة وحيوية للمرأة في دارها. ركزوا في الصور على التزيين الخفيف، استعملوا فيها ال biais أو ال galon الرقيق، لأن قنادر الصيف تحب البساطة وما تحبش الحاجات الثقيلة اللي تقلق في اللبس. أيضا لاحظوا باللي الفصالة العريضة والفضفاضة هي اللي راها مطلوبة بزاف، لأنها تعطي راحة تامة في الشغل نتاع الدار، وفي نفس الوقت تبقى السيدة محافظة على أناقتها قدام ضيوف الغفلة. كل موديل في هذه الصور فيه فكرة جديدة تقدروا تستلهموا منها وتخيروا واش يناسبكم ويناسب ذوقكم وشكل جسمكم، باش دايما تكونوا ملكات في دياركم. في الأخير إن شاء الله تكون هذه المجموعة عجبتكم وخذيتوا منها أفكار لمناسباتكم ولا للقعدة نتاع الدار. ما تنسوش تدعموني ب like واشتراك في القناة باش تكبر عائلتنا وتصلكم دائما جديد قنادر صيف 2026. قولوا لي في التعليقات واش هو الموديل اللي عجبكم أكثر. تهلاو في رواحكم وبقاو على خير في فيديو جاي إن شاء الله.